من اكتر المشاكل اللي بنواجهها واحنا عاملين دايت هو ايه الاكل اللي اكله بين الوجبات الاساسيه او اللي معروفه باسم السناكس. وده دايما بيحصل واحنا في الشغل وفجاه نحس ان احنا جعانين ووقتها بندور اننا ناكل اي حاجه قدامنا او موجوده في الشنطه، وفي الاغلب مش بنلاقي حاجه ناكلها فبناخد نفسنا وننزل لاقرب سوبر ماركت وبنفضل تايهين ومش عارفين ناكل ايه. فتعالوا اقول لكم ايه افضل سناكس ممكن تشتروها وتبقى صحيه. اول حاجه هو الفشار، ال 100 جرام منه عدد سعراته قليله جدا وتحت ال 250 سعره، ويفضل اكيد لو تقدر تعمله في البيت هيبقى صحي اكتر، واكيد الملح يبقى خفيف. تاني حاجة هي التفاح، من الفواكه المفيدة جدا وعدد سعراتها قليلة، ولو طعمها بالنسبة لك مش حلو ممكن تجيب زبدة فول سوداني وتحطها عليها وبرضه هتبقى مفيدة. تالت حاجة الزبادي اليوناني، نسبة السعرات بتاعته قليلة وفيه نسبة بروتين عالية، ولو طعمه مش عاجبك ممكن تجيبه بنكهة فاكهة أو تحط بسكوت شوفان بدارك شوكليت عليه وهيعجبكم. رابع حاجة لو أنت غاوي شوكولاتات يبقى ممكن تجيب دارك شوكليت، ودي فيها نسب، كل ما النسبة بقت قليلة كل ما السكريات فيها زادت، وكل ما بقت أعلى كل ما السكريات بتاعتها قلت. وحاول تاكل منها مربعتين أو ثلاثة بالكتير في اليوم. خامس حاجة هي المكسرات، إذا كان اللوز أو السوداني أو الكاجو أو عين الجمل أو البندق. المكسرات من الحاجات اللي فيها فيتامينات مفيدة جدا للجسم وسعراتها قليلة، بس برضه حاول ما تعديش ال 80 جرام علشان بعدها السعرات بتعلى. سادس حاجة ودي أكتر حاجة أنا بحبها هي البطيخ أو الكنتالوب أو الشمام. دول بقى أحلى حاجة فيهم إن سعراتهم قليلة جدا وطعمهم حلو، وكمان فيهم نسبة مية عالية وبتقفل المعدة. ودايما بقول لأي حد لو عايز تسد جوعك كل براحتك. جربوا الحاجات دي ومش هتحسوا بالذنب إنكم بوظتوا الدايت، وانتظروا مننا الجزء التاني من سلسلة أنا تايه في بحر السناكس.